السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم حرشة من السما بالزيتون وبالزعتر، كتجي غزاله بزاف. حريشات صراحة كيجيو من مواتين بزاف بالزيتون وبالزعتر. المهم ما نطولش عليكم بزاف، ندوزو ان شاء الله المقادير والطريقة ديال التحضير. المهم هنايا نحتاج واحد نص كيلو ديال السميده ديال الحرشة او ديال البسبوسة، واحد ساشي ديال الخميره، عندي هنا الزيتون كحل مقطع، جوج معالق حتى ل3 تقدروا تزيدوا او تنقصوا، معلقه ديال الزعتر صهدتو شي شويه وحكيتو، عندي نص كاس زيت العود، الكاس صغير باش عبرت ماشي كاس العنبه، نحتاج معلقه صغيره ديال سنيده، واحد نص معلقه صغيره مع مراش ديال الخميره ديال الخبز، خميره الفوريه ومليحه قياس د الملحه، ونعجنها بالماء بارد. صافي دابا غندوزو باش نخلطوها. غندير السميده، غنخلي واحد شويه ديال السميده في الزلافه باش غادي نفند هاد الحرشه، غنزيد عليها مليحه. المهم هنايا غادي نزيد الملحه، كل واحد يدير القياس ديالو ديال الملحه، وغادي نزيد نص كاس ديال زيت البلديه. صافي هنا غادي نبسبس هاد السميده ندخل فيها هاد الزيت كامله. وما نخلطها كلها حتى تشوفوا السميده كامله، الحبات ديال السميده ملبسين بالزيت. وغادي نزيد العناصر الاخرى. شتي هنا راه مخلطه لي مزيان. صافي دابا غادي نزيد معلقه صغيره ديال سنيده، نص معلقه ديال الخميره ديال الخبز والزعتر محكوك. صافي هنا غادي نزيد هذاك الساشي ديال الخميره موازن 8 غرام. صافي دابا غادي نخلط هاد العناصر كامله. الحرشه ما كتبغيش تعجن، هي غير ملي كتبسبس مزيان صافي راه كيكون داخل فيها العناصر كاملين. دابا صافي غير كنخلط هذاك الزعتر والخميره ودوك العناصر اللي درت فيها. صافي دابا غادي نزيد الزيتون كديروا القياس اللي بغيتو يجيكم كتير او قليل، كديروا القياس اللي بغيتو، تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الزيتون مقطعين. غير بالنسبه للزيتون انتبهوا راه كيكون شويه مالح، يعني الملحه نقصوا شويه د الملحه. صافي دابا غنعجنها بالماء. هنا درت في هذاك الكاس اللي كان فيه الزيت، احتاجيت فيها 2 كيسان ونص ديال الماء. ما تخافوش واخا تجيكم شي شويه مطلوقه، السميده راه دغيا كتشرب. هنا درت 2 كيسان، من بعد غادي نزيد هذاك نص كاس اللي بقى ليا. صافي دابا غادي نحاول غير ندخل فيها هذاك الماء ونخليها ترتاح بيد ما نشعل المقله. صافي وندوز باش نشكلهم كويرات. صافي دابا غادي نخليها ترتاح شويه، واحد 2 دقائق بيد ما نشعل المقله وداكشي، وندوز باش نشكل. صافي هنا من بعد ما ارتاحت معايا الحرشه واحد شويه بيد ما شعلت المقله، صافي هنا ندوز باش نشكلها كويرات، ديروهم كبار او صغار كما بغيتو. غادي ندوزهم هنا في السميده. هنا غادي نخدم بهذا السيركل هذا عفوا ماشي سيركل، هاد الغطايه ديال الشوكولاط ديال النوتيلا. عندي سيركل ولكن صراحه هذه كتبقى بخاتيك في الخدمه. صافي هنا ماما غادي نقرصها هكا هاد الغطايه، كتجي صراحه في الخدمه ديالها سهله وزوينه. صافي هنا غادي نعاود نرشو هاد الحريشه هادي من الفوق شويه بالسميده. صافي هنا شعلت على المقله سخنات. هنا صافي غادي نقلب فيها هذيك
هذيك الحريشه هنا غادي نعاود نقرصها شي شويه بيديا، غير شويه باش ما تجيش رقيقه. المهم هنا من بعد ما حطيت الحريشات ديالي في المقله صافي غادي نبقى نقلب، نبدا بالاولين اللي درت، بالكم وجههم صافي الذهب كتقلبوهم. المهم صافي حتى كتحمرهم بجوج جهات تاخذ اللون ذهبي صافي وكتحيدوها. المهم الحرشه ديالي من بعد ما وجدات شتي كتاخذ كلها لون واحد صافي كتحيدوها، كتسوسوها فيها شي شويه السميده من الفوق صافي كتجي صراحه لذيذه بزاف هشيشه غزاله. المهم هنا قسمت معكم وحده تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل، كتجي صراحه لذيذه بزاف مواتيه بزاف من المذاق ديال الزعتر والزيتون. كنبدلو شويه على الحرشه العاديه، كتجي صراحه اكثر من رائعه كتستحق التجربه. المهم كنتمنى تعجبكم هذه الحرشه، كتجي صراحه زوينه وما كتاخذش وقت بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم. ما تنساوش تشجعوني بلا جيم، اللي باقي ما اشتركش في القناه ديالي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد، وشكرا على المتابعه.